السلام عليكم اخوت. المهم هاد النهار غادي نبداو l'assemblage ان شاء الله، ياك؟ Donc قررت انني قبل ما نديرو l'assemblage ديال ديك carrelette نديرو l'assemblage ديال هاد ال mécanisme هذا. هو بين قوسين بحال ال moteur thermique، بحال غادي نشدو واحد السيلندر واحد وغادي، المهم بين قوسين. Donc شنو غادي نديرو؟ اول حاجة ان كتكون عندنا هاد l'interface هادي، ياك؟ Donc غادي نديرو démarrer conception mécanique ونديرو assembly design. هذا هو l'atelier اللي غنخدمو فيه هاد النهار هذا، assembly design. Voilà، كيعطينا هاد les fenêtres هاد. Donc هاد l'interface هادي غادي نحتاج منها ثلاثة ديال الحوايج عاوتاني، à part l'affichage. L'affichage خلاص، ها هو ديما في بلاصتو l'affichage. الا بغيت ندور la pièce خصو يكون عندي نروبيري دغيا، وخاصني هاد composant existant، خاصني هادي ها هي manipulation، وخاصني هاد coïncidence وهاد les contraintes اللي نقدر ندير. C'est bon، نعاود شنو هما les fenêtres اللي خاصني. خاصني هاد composant existant، خاصني ديال l'affichage، خاصني manipulation، ها هي كيتكتب manipulation، وخاصني هاد les contraintes اللي هنايا، soit coïncidence ولا contact ولا fixe. C'est bon، هادي صافي، c'est bon، باينين هاد les fenêtres. Donc اول حاجة غادي نديرو هي اننا غادي نسميو ال mécanisme ديالنا، نسميو هاد الاخر. Donc كنديرو هاد produit، هذا produit غادي ندير، نكليكي بال droit على هاد produit وغادي ندير propriétés ونسميه مثلا bielle manivelle، manivelle entrée. Voilà، هي تبدلات لي سميه. كنجي من فوق هادي وكندير، كنبرك بال droit، ندير propriétés ونبدل هنا السمية ديالي، ها هو référence، نبدل السمية ديالي ندير OK. Donc une fois بدلت السمية ديال ال mécanisme ديالي غادي نجي ونبقى ندخل les pièces ديالي، يعني les pièces ديال ال mécanisme ديالي. عندكم واحد ال dossier دابا اللي غادي نتانتريساو ليه، هو dossier سميتو initiation، فيه هاد 4 pièces. C'est bon، كلشي عنده هاد ال dossier، ياك؟ Donc اول حاجة غادي غندخلو هاد ال cylindre. Donc غادي نجيو لهنا وغادي نكليكيو على هاد application ترجع ب l'orange ونديرو composant existant. ها هي هو كيعطيني انني نختار في ديك les pièces اللي عندي. Donc غادي نمشي لل dossier ديالي، مثلا انا عندي هذا هو initiation، هو كاين ال chemin ديالو، وندير سيلندر، المهم cylindre normal. نعاود l'opération، ها نعاود هاد l'opération. انت شوف نبرك على application وندير composant existant، ها هي شتيها، ولا غندير insertion، ها هي composant existant، نبرك عليه وندير سيلندر. خصني نمشي لداك ال dossier اللي سميتو initiation وندير سيلندر. مزيان. كندخلو في les pièces. C'est bon، صافي. Donc une fois دخلنا هذا، عاوتاني غنديرو même opération، غندخلو عاوتاني واحد شي composant واحد اخر. غادي ندخلو مثلا نشوفو بيستون مثلا. المهم غير اللي كيلعب الدور ديال ال piston. Donc هنايا فهاد l'étape جات لي pièce فوق pièce. Une fois دخلت بيستون جاتني pièce فوق pièce. هاد ال pièce جات من فوق هاد ال pièce، يعني شي داخل في شي. Donc خصني نبعدها شوية عليها. غادي نجي نبرك على هاد manipulation هادي، ها هي، نبرك عليها تولي ب l'orange، وكيقول لي واش باغي تحركها suivant X، suivant Y، suivant Z، ولا شي axe انت تختارو، ولا باغي تحرك في واحد le plan X Y كذا، ولا باغي تحرك دير rotation suivant واحد l'axe. Donc مثلا انا باغي نتحرك suivant X، ها هو X هو هذا. Donc غادي بحال une fois كتخرج لي هاد الاخر، donc نقدر ن déplacer n'importe quelle pièce. مثلا غنجر هذا ندير ليه، كنبرك عليه وكنجر فين باغي نديه ونطلق. C'est bon. عاوتاني غادي ن déplacer نطلعو الفوق مثلا هكا suivant Z، ونرجعو suivant X مثلا هكا، وندير OK. ها هو، لاحظتي معايا راه رجع من فوق هذاك الاخر ديالي. نعم، ها هي manipulation، ها هي. قلب الفوق à gauche، à gauche، à gauche، شوف الفوق à gauche. هادي هي configuration. Donc يعني غير غادي normalement بحال راه غن déplacer ها غير suivant Z. المهم هادي بحال الا كدير نسيت ما قلتش بان غادي نتبعو هاد les étapes هادو، مثلا باش الا كان شي défaut يقول لي راه كاين في هاد l'étape هادي. Donc قلنا غن insérer يو les pièces ونديرو l'emplacement des pièces ébauche، يعني ان غادي يعني بحال الا في الاول غادي نحاولوا نقادو ال mécanisme ديالنا، ولكن ما غيكونش précis. Donc ها هي اول حاجة. Donc اسمح لي بعدا نوريكم résultat. هادي في الاول كان خصني نديرها. Normalement اشنو باغي ندير؟ باغي نصيب هذا ال mécanisme هذا هو فاش نكون غادي ندوزو نديرو l'assemblage في l'atelier ديال l'assemblage، وغادي ندير ليه la simulation هنايا. Donc انت كتشوف معايا ها شنو الهدف، هو انه يدير لك liaison biais manivelle. C'est bon. يعني انا كنبدل ليه غير l'angle بشحال يدور واحد سميتو، هو كيدير لي liaison اخر. دابا شنو درنا؟ دابا يلاه دخلنا هاد ال pièce وهاد ال pièce، غادي نعاودو ندخلو هاد ال pièce وهاد ال pièce هادي، وديك الساعات ندوزو l'atelier kinématique. صافي، نرجعو réinitialisation، fermer، نحيدو هاد ال mécanisme هذا. Donc ها يلا دابا حنا في هاد l'étape هادي. Donc خصني دابا جوج ديال les pièces الاخرين. Donc عاوتاني même chose، غادي ندير application. دابا راه فاش درت هاد القضية حليت ال kinématique، مشى لي l'atelier kinématique، خصني نرجع l'atelier assembly design. ها هو. Donc assembly design، هاني رجعت l'atelier assembly design، ندير application وندير composant existant. ها هي، غادي نختار ال bielle. ها هي ال bielle ديالي، عاوتاني حتى هي دخلات ديك l'extrémité اللي ليه. Donc هادي باش غادي خصني هادي، الا لاحظتوا معايا راه خاصها تقلب، خاص هذا خصو يجي لهنايا، هذا خصو يجي لهنايا. Donc خصني نختار شي axe علاش ندورها ولا شي حاجة بحال هكا. Donc غادي نشوف شنو من axe اللي نحركها عليه. ها هو ال mécanisme ديالي. Donc شنو غادي ندير؟ اول حاجة خصني دابا هادي الدور تجي لهنايا، غادي نكحزها شي شوية. Donc ندير manipulation، نكحزها suivant X ياك، وندورها مثلا على هاد l'axe هذا هو. راني déplacé suivant x. وغادي نجي لهاديك البارامتر ديال déplacement، نختار واحد déplacer autour d'un axe quelconque. غادي نكليك عليها، هو كيقول لي شمن axe بغيتي تصيب، واش هذا ولا هذا. هو كيبدا يعطيني شمن axe. مثلا انا غادي نختار هاد l'axe، هذا هو أو. غنقرب قرب les pièces ديالي. مثلا نختار هاد l'axe، هذا هو، نختار هاد l'axe وندور هاد la pièce هادي، خصني ندورها في le sens الاخر. المهم plus ou moins هكا، مثلا هكا ياك. وغادي نديبلاسيها suivant y، ها هي، يعني بحال شوية دابا راه. المهم plus ou moins. donc غادي نجيو ندير la rotation suivant z. هاد la pièce هادي ها هي rotation، ها هي، voilà. المهم نعاودو l'opération، نديرو هكذا. كانت عندنا la pièce ما كايناش ياك، بعدا نديرو annuler هنايا، ندير كانت عندنا ال pièce كاع ما كايناش ياك. donc اول حاجة غندير application وندير insertion وندير composant existant وندير bielle. ها هي bielle كما كتشوف معايا، دخلات ال bielle ديالي. donc انا شنو خصني؟ خصني هاد ال bielle تجي الدور هكا ياك. donc انا شنو بان لي احسن حاجة ندير دابا؟ غادي ندور على l'axe z نيشان بلا ما نبقى نختار. donc ندير manipulation وندير rotation autour de l'axe z. ها هي، نختار هذا ونشد ال pièce ديالي ندورها. ولكن الا لاحظتي معايا هنايا خصها normalement déplacer عاد دور suivant. المهم غادي نرجعها بحال هكذا. مثلا هكذا، وعاد نديبلاسيها suivant y، voilà. يعني باش هاد ال trou هذا يجي مع هاد l'extrusion هذا، وعاوتاني كاين واحد ال pièce intermédiaire اللي كتجمع لك هاد les deux extrusions. c'est bon، ندير OK. هي الا شفت عاوتاني هاد ال vue كيبان لي بان ال pièce ديالي خصني نديبلاسيها suivant هاد l'axe هذا. شنو هو هاد l'axe؟ هو x. donc غندير manipulation ونختار x ونديبلاسيها هكا شوية، ندير OK. donc نبرك على application، ندير insertion، ندير composant existant. مازال خاصني شنو؟ مازال خاصني ال manivelle، voilà هي. donc هاد ال manivelle عاوتاني خاصها تجي ما بين هادي وهادي، ما بين هاد l'axe وهاد، ما بين هاد l'extrusion وهاد l'extrusion، يعني ما بين هادي وهادي. donc شنو ندير؟ غادي نديبلاسيها suivant، ندورها suivant z. donc rotation suivant z ماشي déplacement. donc ندير annuler، manipulation، rotation suivant z هكذا. ها هي rotation suivant z، غنديبلاسيها suivant y ومن بعد نديبلاسيها suivant x. OK c'est bon. بحال الا جمعت ال mécanisme ديالي دابا، ولكن غير بيدي، يعني غير approximativement صافي. صافي c'est bon. نعاود هاد l'opération. كان عندنا هاد la pièce، une fois insérer تها جاتني لهنايا. Donc شنو ندير؟ ندير manipulation، اول حاجة ندورها suivant Z. خصني ندور ماشي نصيب، donc ندير contrôle Z باش نرجع للور. ندير rotation suivant Z، donc نشد هاد la pièce هادي، ها هي، ندورها. المهم خصها تشد la position ديالها plus ou moins. ن déplacer suivant Y ون déplacer suivant X. ونطلعوها شوية suivant Z، حنا نعرفو علاش نطلعوها. طلع شوية suivant Z وندير OK. Donc الا شفت راه la pièce ديالي شويه، المهم راه بحال شدينا les positions اللي خصنا نديرو. المهم طلعتها شوية suivant Z. Donc voilà، دابا غادي نبداو، يعني غادي ندخلو la contrainte باش تكون précision، ياك؟ ما بقاش هادشي غير كن déplacer و بيدينا. Donc اول حاجة نديرو هاد la contrainte ديال la coïncidence، ها هي. المهم نديرو coïncidence fermer، كتبان لي واحد fenêtre، المهم ماشي مهمه، غير كيقول لك اش باغي دير. المهم نختار هاد la ligne هذا، هاد l'arête هادي، نختار هاد l'arête وهاد l'arête هادي. كيبان لي بان تزادت واحد la contrainte سميتها coïncidence 1. نعم، قري برك هنايا، برك هنايا في هاد اللعيبة البيضاء. نعم، نعاود l'opération. Donc درنا coïncidence، ها هي. الا ما لقيناش ديك coïncidence وقيلا كاينه هنايا، ها هي. ندير insert وندير coïncidence، c'est bon، ها هي coïncidence، وندير ne plus afficher ce message، ونختار هاد l'arête هادي، ها هي، وهاد l'arête ها هي. كتبان لي ديك la contrainte ها هي ما بين هاد l'arête وهاد l'arête. يعني علاش بغيت داك الاخر ديالي يبقى يزلق؟ يعني ان دوك les deux arêtes ما يتفارقوش مع بعضياتهم، ديما يبقى يزلق يزلق غير تما. وندير mise à jour. كيفاش ندير la mise à jour؟ ها هي édition وندير mettre à jour. Voilà. Donc نسيت واحد l'étape، نسيت واحد l'étape، سمحوا لي. خصني بعدا قبل ما نبدا le mécanisme ديالي خصني ن fixer واحد la pièce، خصني ن fixer واحد la pièce هي اللي تكون référence، شي الاخر يجي لعندها. C'est bon. Donc اول حاجة قبل ما ندير ديك coïncidence، اللي دار ديك coïncidence يدير contrôle Z، صافي. Donc اول étape هي انني ن fixer واحد la pièce، ها هي. Donc غادي نشد هاد l'ancre ديالي، ها هي fixe un composant. Donc غادي نبرك عليها ون fixer هادي اللي لتحت. C'est bon. ها انت une fois بركت عليها بان لي هاد ميرسات هنايا، زعما راه هادي fixe، ها هي l'ancre، ها هي insert ودير fixité. C'est bon. وكن sélectionner la pièce اللي بغيت ن fixer ها، مثلا هادي، وكنبرك عليها كيبان هاد l'ancre هادي هنايا، زعما راه هاد la pièce رصيتها. C'est bon. Donc une fois fixé ت la pièce ديالي غادي نبدا ن définir les contraintes par rapport لديك la pièce الاخرى. Donc ندير coïncidence وندير هاد l'arête مع هاد l'arête ها هي، وندير l'arête هادي ها هي، هاد la ligne اللي غادي بحال هكا، ها هي الثانية، هي هاد، هي هذا الاخر، ها هو. هاد la raie اللي كاينه هنايا، هادي ها هي مع هادي، c'est bon. ها هي، ها هي. غنقاربو بزاف، غادي ندير coïncidence ديال هادي مع هادي. ما نخسرش شي كسميتو، خصني نختار ضروري غير خط واحد. بحال دابا هنايا راني مختار هاد la face هادي، داكشي اللي ملون ب orange هو اللي كن sélectionner. Donc خصني ن déplacer حتى نختار غير droite وحده، عاوتاني ن déplacer هنايا حتى نختار غير droite. Une fois ساليت، بانت لي ديك les deux هادوك les deux cercles، ندير mettre à jour. ها هو دابا الا لاحظتوا معايا، هذاك اللي ماشي fixe مشى لعند الاخر اللي fixe. نعاود. غنعاود l'opération. شوف، ندير coïncidence، غادي ندير coïncidence ما بين هاد la raie، ها هي نبرك كتولي بالحمر، وعاوتاني هاد la raie هادي الاخرى ها هي كتبان لي هاد ال contrainte ديال coïncidence ما بين هاد la raie وهاد la raie، ولكن راه مازالين بعاد. خاصني ندير ال mise à jour باش يقرب داكشي، يقربوا لبعضياتهم. Donc ندير édition وندير mettre à jour. مثلا انايا جيت ودرت هاد ال fixité relative وجاني درت ال fixe، درت ال coïncidence وجاني هاد الاخر جاني مثلا هنايا. Donc غادي ن déplacer suivant X، نجيبو البلاصه فين بغيت. يمكن لي ن déplacer suivant X حيت ما يعني مازال ديك ال coïncidence مازال محترمه. اما الا بغيت ن déplacer suivant Y ما غاديش يقبل هذا ال changement هذا، غادي يقبلو، ولكن une fois غدير ال mise à jour غادي يرجع لك ال pièce ديالك احتراما لديك coïncidence. C'est bon، كلشي على احترام ياك. Donc صافي، ها هي الاخر ديالنا. Donc غادي نديرو l'étape suivante، هي انني غادي ندير ال coïncidence ديال هذا مع هذا. Donc شنو ندير؟ Coïncidence عاوتاني، ندير هاد l'axe هذا هو مع هاد l'axe هذا هو. خاصني نشد ال surface latérale باش une fois كنوصل لل surface latérale هو كيعرف l'axe. Donc ها هو دار coïncidence وندير mise à jour. عاوتاني coïncidence ما بين هادي وهادي. لا لا لا. شنو ما بان؟ خاصك تبلاصه مزيان فوق ال surface latérale. ها هي غنعاود، كانت بحال هكا ياك. Donc خصني ندور ال mécanisme ديالي حتى تبان لي ال surface latérale مزيان. اما الا كانت بحال دابا ال surface latérale مخبعه راه ما غيبانليش l'axe. خاصني ال surface latérale تبان. ها هي ال surface latérale، une fois غتبان ال surface latérale donc غنجي لهنا غادي يبان لي l'axe. غندير coïncidence وندير هاد ال surface latérale هادي باينه، ال surface latérale الاخرى ها هي حتى كنجي بحال دابا واخا راني قريب هنايا كيقول لك لا interdit، خاصك حتى توصل لل surface latérale عاد كيبان لك l'axe. وندير édition mettre à jour. ها هي ال pièce مشات للاخر. C'est bon. ها انت الا جيتي شفتي من هاد le plan هذا غيبان لي بان هادوك غيبانوا لي بانهم راه غيبان لي بانهم راهم en coïncidence. نعم هاي صبر صبر نشوف. دابا عاوتاني غادي ندير coïncidence ديال هاد ال surface هادي مع هاد ال surface هادي. Donc ها هي coïncidence هاد ال surface هادي ها هي مع هاد ال surface هادي ها هي. ندير OK mise à jour. ها هي جات لي ال pièce ديالي فين باغيها. نعاود. ها هي كانت ال pièce ديالي بحال هكذا ياك. وصلتي لهاد l'étape. Donc غادي ندير coïncidence. ديال هاد ال surface هادي ها هي مع هاد ال surface الصغيرة ها هي، وندير OK، ندير mise à jour. عاوتاني même opération غادي نعاودها هنايا، غادي نعاود نفس l'opération، غادي نشد عاوتاني هاد la pièce هادي، غندير la coïncidence هنايا، وندير عاوتاني سميتو، وندير coïncidence عاوتاني ندير هاد ال surface مع هاد ال surface هادي ها هي. C'est bon. Donc coïncidence وندير هادي ها هي، وندير عاوتاني هاد ال surface هادي ها هي. عاوتاني surface latérale، خصني نبين ال surface latérale ديالي مزيان باش يبان لي l'axe. C'est bon. ها هي coïncidence، وندير édition، mise à jour. ها هي جات. خصني عاوتاني coïncidence وحده اخرى، coïncidence يكون مثلا هذا هو كاين مع هذا هو، même chose كيما درت ال coïncidence الاولى غندير ال coïncidence هذه هي. Donc ندير هاد ال coïncidence هذا هو مع هذا هو، ندير OK وندير mise à jour، édition، mise à jour. Voilà هي جات لي الاخر ديالي. C'est bon. نعاود هادي شنو درت؟ درت هنايا coïncidence ما بين هاد ال surface هادي ها هي مع هاد ال surface هادي ها هي اللي كاين هنايا. Donc ما بيناش هنايا، خصني ندور الشكل ديالي وهي ال surface، وندير OK، édition، mettre à jour. لا راه عندها شنو عندها هذا جاي لهنايا ماشي مشكل، واخا يجي هذا مdéplacé حتى لهنا ماشي مشكل، واخا يجي déplacé une fois غادي نlier ال mécanisme غادي يرجع بلاصتو. صافي. Donc دابا عاوتاني بقات اخر coïncidence، هي اننا غادي نديرو coïncidence ديال هاد ال surface هادي مع هاد ال surface latérale هادي. صافي. Donc نشدو هاد نقولو coïncidence، ها هي فين هي coïncidence، هاد l'axe هذا مع هاد ال surface latérale هادي هي، وندير mise à jour مع l'axe ديال الاخر. Voilà هو ال mécanisme. الا لاحظتوا الاخر ديالي déplaça ليه. هو ال mécanisme ديالي يقول صافي. دابا سالينا الخدمة ديال l'assemblage. دابا غنديرو ال passage ال kinématique، يعني انا غادي نشوف ديك les contraintes ديالي كيتحركوا. Donc ها هي غادي نجي لهنايا وندير démarrer وندير conception وندير maquette numérique. ها هي شتيها، وندير kinematics. ها هي DMU kinematics، يعني عندنا mouvement cinématique. هيا نديرو DMU. Voilà. الا لاحظتوا les icônes ديالي تبدلوا. C'est bon، ها هو ولا عندي هنايا، مابقاش عندي الاخر. Donc كاين هنايا les، ها انت الا لاحظتي معايا، كاين هنايا les liaisons كاع اللي نقدر ندير: pivot، glissière، liaison cylindrique، vis sphérique. المهم هاد les liaisons كاملين اللي نقدر ندير. دابا حنايا les liaisons déjà défini ناهم، يعني اننا il suffit اننا ن convertir و ديك les liaisons اللي créé نا ن convertir وهم هنايا. Donc شنو هي l'étape اللي غندير؟ غادي نجي لهنايا، هاد العصا السحريه هنايا، وندير convertir la conversion des contraintes d'assemblage، يعني ديك les contraintes غادي نرجعهم هنايا سميتو، ولكن خصني نسمي ال mécanisme ديالي. ندير صافي، une fois نبرك على conversion ديال l'analyse، كيقول لي ال mécanisme ديالك اللي باغي تصيبو، مازال ما عنده حتى شي mécanisme. Donc ندير nouveau mécanisme، nouveau mécanisme، ونسميه bielle manivelle. ها هو كيقول لي couple irrésolu، يعني ان des problèmes اللي عندي. Donc ندير ليه création automatique، يعني ان ديك يعني créer les liaisons automatiquement. ندير création automatique. الا بقى لي شي problème هنايا، خصني نمشي ن fixer هنايا في هاد l'atelier. Puisque ما بقى لي حتى شي problème، 0 sur 4، ها هي الا لاحظتي هاد ولا 0 sur 4. ندير OK. الا ما كاينش zéro، خاصك انت ت fixer داك ال problème، تشوفو فين كاين وت fixer ه. الا تبعتي داك les étapes اللي درنا، راه ما غيكون عندك 0 sur 4. الا لاحظتوا معايا هنا في هاد application، راه تزاد هنايا mécanisme جديد اللي créé تو سميتو bielle manivelle، وتزاد هنايا les liaisons. ها هو، ها هي كاين liaison cylindrique ما بين هذا وهذا، كاين هنا عاوتاني liaison cylindrique وحده اخرى، كاين liaison pivot. L'arborescence ولا شنو هادي؟ لا، ما عرفتش هادي، يعني ان عندك هاد البلاصه صغيره، ما عرفتش الصراحه منين، ما نكذبش عليك. صافي، c'est bon. Donc ها هو ال mécanisme ديالي ت créa، وعطيني هنايا مازال واحد degré de liberté égal 1. خاصني باش ن simuler ال mouvement ديالي خاص يكون عندي 0 degré de liberté، ولكن دابا هنايا مازال هاد واحد. باش نحيد ديك الواحد، خصني ديك degré de liberté انا نتحكم فيها، يعني باش كترجع zéro، فهمتي؟ دابا عندي وغير degré خصني دابا ال mécanisme ديالي يكون مثلا 6 degrés de liberté. كنبدا كن éliminer les degrés de liberté، كندير pivot هادي مع هادي، donc كنحيد 4، عاوتاني كندير liaison plane، كنحيد جوج، وهي غاديه حتى كنرجع ال mécanisme ديالي عنده غير degré ولا جوج ديال les degrés ديال liberté. وهذيك les degrés de liberté، بحال دابا rotation ديال autour ديال فوسط واحد l'alésage، خصني ديك ال rotation نكون محكم فيها. Donc الا كنت محكم فيها راه ماشي degré de liberté، انا محكم فيها. وكاين عاوتاني مثلا شي degré de liberté، شي translation، كندير انني ن commander انا ديك ال translation، donc ما كتبقاش عاوتاني liberté، يعني انا م commander ها. Donc دابا باش نحيد هاد degré de liberté اللي كاينه هنايا، غادي نجي لهاد les liaisons ها هما، وغادي نشد هاد ال cylindrique جوج مثلا، نشد هاد ال cylindrique deux، ها هي، خصني نحل l'arborescence ديالي، cylindrique deux، ن clique عليها double clic، clique عليها double clic، وهو كيعطيني possibilité soit ن commander ها en angle ولا en longueur. Donc انا غادي نديرها ن commander ها en angle، ن commander en angle، وت varier من ناقص 360 ل 360 degrés، يعني دير لي دورات. Moins deux pi، deux pi، يعني راه جوج دورات، وندير OK. Hop، une fois درت OK، قال لي بان ال mécanisme ديالك peut simuler، يعني ان ديك ال degré de liberté اللي كانت عندي commandé تها. Donc ندير OK، voilà. Donc نقدر ن simuler ال mécanisme ديالي. دابا نعاود هاد l'opération، ها هي contrôle Z، contrôle Z، ها هو رجع بعدا كلشي هذاك، ما كلشي لقى 0 sur 4، ياك؟ المهم. Sinon غادي نجي لهاد cylindrique 2 وغادي نكليكي double clic، نكليكي double clic ونكوموندي. مثلا انا باغي نكوموندي هذا بشحال يدور، هذا بشحال يدور، هو اللي imposer عليا بشحال ال mécanisme ديالي، يعني بشحال غادي يديبلاصا البيستون ديالي مثلا. المهم ها هو هادي، وغادي ندير انني نكوموندي en angle ويتفاريا من ناقص 360 ل 360 وندير OK. وكيقول لي le mécanisme peut être simulé. OK، c'est bon. غنعاود هاد l'étape. Donc قلنا غادي une fois درنا هاد، قال لي بان ال mécanisme peut être simulé، donc غندير هاد simulation avec commande، ياك؟ ها هي، شتيها، simulation avec commande، وكيعطيني possibilité انني نبدل هاد l'angle. Donc كنجي وكنبدل هاد l'angle ديالي. Une fois كنبدل l'angle كيبدا كيتحرك ال mécanisme ديالي. ها انت، راه بحال ال mouvement ديال ال moteur monocylindrique. ونقدر هنايا une fois غادي نبرك على هاد سميتو، نبرك على هاد l'option هنايا، كيقول لي ال pas بشحال باغي نتحرك، يعني باش incrémenter، مثلا incrémenter ب 1 degré، ندير OK، نبقى ندور، كيبان لي بان ال mouvement continu، ماشي بحال قبيله 5 كان كينقز شي شويه. ها هي، كنجي لهنايا في هاد ال case هادي، نبرك ونبدل ال valeur ديال l'incrémentation، مثلا ندير 20، دابا غيبان داك différence. ما بانش، شوفوا كان ها هو. علاش؟ ها علاش، ها هو الا كليكيت هنايا ديك ال valeur d'incrémentation، الا كليكيت هنا، اما الا كليكيت في الجهه الاخرى راه كيبان لي داكشي continu. ها هي دابا راه كيبان، كتبان ديك l'angle 20 اللي درت. صافي، وندير نغينسيازي في position initiale، fermer. كاين المهم بعد غادي نشوف. نعم، شنو؟ شي كانت واحد ال rotation مازال libre. كاين هاد، كانت هاد ال rotation ها هي، ضروري، sinon ما يتسيمولاش. ديما خاصك ضروري كيعطيك مثلا، ماشي راه كاينه هنا normalement، كاينه هادي هي اللي fixe، اللي fixe كدور شي حاجه par rapport ليها، هادي هي اللي كاين en liaison معاها، هادي هي اللي en liaison معاها. ولكن une fois حيدت هادي وهادي لاصقه مع هادي، donc راه فهمتي، يعني هادي بحال دابا هادي هي اللي fixe، ياك؟ وهادي هي وهادي هي اللي لاصقه مع ديك اللي fixe، donc اللي غادي تدور اول حاجه غدور هي هادي الاخرى، يعني مرتبطه بهذيك الاخرى، فهمتي؟ اي لا ثاني صافي. صافي c'est bon، خدمات ال simulation، خدمات. لا تحيه، صافي خدمات، تيكزيست، خدمات، حبسو نزيدو شي ساعة، زيد علاش. صبر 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 سير. راه عاوتاني même chose غادي نديرو مع ال mécanisme. السيمانة الجاية غادي نخدمو ديك carrelette. Donc راك شفتو نفس الحاجه، غادي تبقى دير coïncidence هادي مع هادي ودير coïncidence ديال les surfaces. صافي، راه عندنا عاوتاني تما غير les pièces cylindriques مع les trous، هادشي اللي كاين. Donc السيمانة الجاية حاولوا انكم تجيو مصايبين ال mécanisme، صافي. والله الا راه حيتاش نفس l'opération كتعاود. صافي. ولكن ماشي دير coïncidence، كيف coïncidence هاد الشيء؟ وصافي، هذا ما ديرها هنا. كيفاش باش نقدر باقي كلشي الحوايج اللي بغا. نفس المشكل كاين. نمشيو دابا نطيبو الكغير. هو ما كيتكلم. شوف شوف، انت شوف، ندير contrôle Z، contrôle Z، contrôle Z، contrôle Z، contrôle Z، contrôle Z، ها هو تحيد داك الزق. Donc ها انت في الاول كنت انايا في l'atelier ديال l'assemblage، ياك؟ اول حاجة شنو درت؟ درت démarrer ومشيت لل kinématique، ها هو kinématique. اييه، كليكيتي عليه. كليكيت عليه ودرت conversion ديال les contraintes d'assemblage. اه، ودرتي هذيك اوتوماتيك. اه، ودرت nouveau mécanisme، كريت ال mécanisme ديالي. اصبر، سمح، صافي، سير سير. طفي طفي بعدا، طفي. طفي هذاك، صافي سير. صافي. صافي، درنا nouveau mécanisme، نديرو قتال. نديرو bielle، manivelle. زيد. ندير OK، وكيقول لك كاين des couples irrésolus، يعني كاين مشاكل، دير les créations automatiques، يعني ال créer هو راسو. لا. اه، حيد هادي. Donc création automatique، ها هو تكرياو ال couple irrésolu، كاين 0 على 4. هي OK. وندير OK. زيد، ودابا صافي. تحركوا راه يخدم. لا، ها هو عطاني ال degré de liberté 1. دير degré سير. degré de liberté 1، ياك؟ Donc خصني هذيك ال degré de liberté نحيدها. شنو ندير؟ خصني نكوموندي شي شي وحدة liaison. فيهم. اه، شمن وحده غادي نكوموندي؟ اللي جاية directement مع هاد la pièce هادي، هي هاد la pièce. اخويا، فين هو؟ ديالي ال rallonge. سير سير. ها هي la base، هي اللي درتها fixe، يعني اللي جاية لاصقه فيها الاولى هي اللي غادي نديرها. سميتو، فين هي اللي لاصقه فيها الاولى؟ ها هي، هي هذه، هي ال crank. Donc اول حاجة خصني ندير liaison base crank، غادي ندير لها واحد ال commande، ها هي commande ما بين ناقص 360، ودرت une fois كومونديتها en angle، شتي كوشيت هذيك commander en angle، ودرت OK. قال لك le mécanisme peut simulé، وندير simuler، simulation avec commande، ندير هكا وندير طراط. تبارك الله عليك اخي. كاين. ناضي ناضي. عشقتيني، هادشي كاين في الفيديو بعدا؟ كاينه. صافي. تبارك الله عليك اخي، راك ناضي. قول لي دابا، اجي قول لي كيفاش. الله، امين، الله يا ربي، قول لي. كان واعر، كان واعر. قول لي. دخلت نمشيو. ها؟ شوية. كاين في 414، 414. ولكن دابا غير كيفاش دير داكشي؟ انا غادي لتما، عبد الله، صبر، نمشي انا وياك. داكشي كون في la réalité، فهمتيني؟ مثلا دير بيستون داخل ديال سيلان ولا عباد، داكشي عادي. عادي جدا، عادي. دابا راه عندي واحد الموتور هنا، الا بغيتي تركبو عندي les pièces ديالو كاملين، moteur unicylindrique سيمتو. دير العباد سيلان صوتي. اه، عادي هادي. انا خدام عليه يلاه كنتعلم. ولكن هي monocylindrique، كتسنى. ما فيهش كتسيلان، ماشي مشكل، غتعاود داكشي. وبحال الصولي. 20 minutes थोड़ा गीला के उसे तैयार करके नीचे तब। भाई, जल्दी क्या, देखो लग गई हल्दी। हाँ। सारी औरतों ने लगा दिया, तभी भी लगा दो बुआ मुझे। हाँ। लड़के वाले लंदन के आए कितने तन तन के, नोच नोच के रख देंगे, यही दबोच के रख देंगे। थैया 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 थैया। خصني نروج داكشي واقيلا. ومن بعد اقسم بالله. غنقصيو، ماشي غنقصيو. الله قوي. ازبي قوتها الكارو صاحبي شحال واو. बस पंडित जी फ्लाइट से भेजेंगे आपको। बंदूक पकड़ी, लड़का शादी के लिए रेडी हो गया। चश्मे पहन के करसन जी शर्माए थोड़ा थोड़ा, खड़े हैं देखो सबके बीच हाथ।